توجه رجال إلى شيخ حكيم بالقرية، فبادره أحدهم بالسؤال: أنرنا أيها الشيخ الحكيم، ما معنى قول الله: إن الإنسان لربه لكنود؟ فأجاب الشيخ: الكنود هو الذي يعد المصائب وينسى نعم الله الكثيرة عليه. وحكى لهم قصة أحد السلف فقال: كان هناك رجل من السلف أقرع الرأس وأبرص البدن، أعمى العينين، مشلول القدمين واليدين، وكان يقول دائما: الحمد لله، الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به كثيرا ممن خلق وفضلني تفضيلا. فمر به رجل فقال له: مما عافاك أعمى وأبرص وأقرع ومشلول، فمما عافاك؟ فأجاب الرجل الطيب: ويحك يا رجل، جعل لي لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا، فالحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا، الحمد لله على نعم الله الكثيرة. شكر الرجال الشيخ الطيب ورددوا جميعا: الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله كثيرا على نعم الله الكثيرة.